العرب يا يما. قولوا الله أكبر. بشار خان العرب وحافظ الأسد باع الجولان. لك ابعتوا تحية لأحرار إفس يلي كانوا عجولان.